الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صلواتك عليهم وعلى آبائهم في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وناصرا حتى تسقنه بركة وتمتعه فيها قليلا اللهم صل على محمد وآل
ونفس من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
रात पई बात सुनो